الحمد لله على هذا الفوز. ماتش كان صعيب علينا بزاف، surtout 5 défaites، ماشي 5 défaites، mais 5 journées ما ربحناش. نشكر ال joueurs، نقول لهم يعطيكم الصحة، كنتو tous les ans في ال terrain. Plus نشكر ال supporters، نقول لهم يعطيكم الصحة، زعما نتوما وقفتوا مع l'équipe malgré كنا في الخسارة وكاع كنتوا واقفين مع l'équipe. نقول لهم يعطيكم الصحة، وإن شاء الله ماتش تاع سعيدة préparons-la bien، والسلام عليكم. واش السر تاع حب الجماهير ليك خاصة انت؟ والله العلي العظيم، ça fait grand plaisir تما supporters يبغوك وكاع، كشغل واحد صابو يلعب ميتا، يلعب بالقلبة، تما واحد ان شاء الله يدير كاع اللي عليه، يدير ال possible تاعه باش يكون l'équipe. نقولوا يعطيكم الصحة.